هيك أكرم. طور. بابا. بابا. شو اللي بضحك يعني انت؟ كيف طور طلعت معك بابا؟ بس فسر لي. ما امي بتقول لبيي يا تاور. وهلا يعني اذا بدي اقول لك بقرة حتقول لي ماما؟ لا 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 لا، بيي بيسترجعش يقول لها لامي هاك، شو هذا؟ قربت تنحل، الأحد بعد الأخبار على الجديد.